السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله النهاردة هناخد السكند ليكشر بتاعتنا في البروتين كيمستري أند ميتابوليزم، والعنوان بتاعها جنرال ميتابوليك باثويز اوف امينو أسيد. طبعا ميتابوليك باثويز يعني metabolic and catalytic. الاي ال اوز بتاعتنا البوك ريسورسز اند ريسورسز اللي المفروض ان احنا نطلع عليها. طيب أول سلايد عندي هتكلم على البروتين دايجيشن. البروتين دايجيشن هيبدأ منين بدايتنا عن طريق الاستومك، تمام كده، وبيتحكم لي ال HCl والبيبسين في عملية partial denaturation and hydrolysis of polypeptide chain أو البروتين اللي داخلة عن طريق الضغط. وطبعا البيبسين ده بيفرز في صورة inactive بيبسينوجين، وده بيفرز من secreted by the chief cell of the stomach أو gastric cell، تمام كده. والمسؤول عن الاكتيفيشن بتاعته هو ال HCl. عشان كده البيبسين الأوبتيمم pH بتاعته من 1 ل2، اللي هي ال pH بتاعت بتاعت الاستومك. طيب نعرف كمان ان البيبسين ده واحد من الانزيمات اللي هي اندوبيبتيديز. يعني اندوبيبتيديز تكسر جوه البروتين، الروابط البيبتيدية اللي جوه البروتين اللي مش على الاطراف. طيب بعد ما يخلص او شغل البيبسين في الاستومك، هنخش على الجزء بتاع السمول انتستين، وده المين بارت من الجي اي تي اللي بيحصل فيه بروتين دايجيشن، وبيشتغل فيه البنكرياتيك انزيمز اللي هي تريبسين والكيموتريبسين والامينو بيبتيديز والكربوكسي بيبتيديز. either trypsin and chymotrypsin زي البيبسين are اندوبيبتيديز يكسروا جوه الحلقة او السلسلة البيبتيدية، ولكن الامينو بيبتيديز والكربوكسي بيبتيديز من اسمهم ده يكسر. الامينو بيبتيديز يكسر من الناحية الشمال، والكربوكسي بيبتيديز يكسر من الناحية اليمين. زي ما قلنا قبل كده ان البوليبيبتايد تشين ليها امينو تيرمينس ناحية الليفت، وليها كربوكسي تيرمينس ناحية ناحية الرايت سايد. طيب بعد كده عندي انا دلوقتي كسرت وصلت دلوقتي لسمول بيبتايد اللي هي ممكن تكون داي بيبتايد، تراي بيبتايد، اوليجو بيبتايد. المهم ان انا هدخل دلوقتي الانتستينال سيل، يعني هعمل عملية absorption. يبقى انا هدخل الامينو سيلز والسمول بيبتايد اللي هي الداي والاوليجو، بس برضك لازم هيحصل لها complete cleavage جوه الانتستينال سيل، بحيث ان اللي يطلع من الانتستينال سيل للبورتال circulation يبقى only amino acids، يعني ملاقيش في البلاد داي بيبتايد وتراي بيبتايد طالعه من طيب لازم نعرف ان عمليه الابسوربشن دخول الامينو اسيد جوه الانتستينال سيل او الانتيروسايت، وبعد كده هيطلع للبورتال سيركيوليشن ان هي عمليه اكتف بيتحكم فيها كارير بروتين. عشان كده بسمي العمليه كارير بروتين ترانسبورت سيستم. والكارير بروتين دي بتبقى specific لإيتش امينو اسيد جروب. بمعنى ان انا مثلا عندي بيزك امينو اسيد هلاقي ليهم كارير بروتين، برانش تشين امينو اسيد هلاقي ليهم كارير بروتين سبيسيفيك. يبقى الكارير بروتين دي لو فيها deficiency يحصل لي مال ابزوربشن للبروتينات المفروض ان هي تتنقل عن طريقها وتعمل لي different diseases، تمام كده. طيب الكارير بروتين اللي هو هينقل الامينو اسيد، مش هينقل لي امينو اسيد بس، لا ده هينقل لي مع صوديوم، هينقل لي مع صوديوم بسيمبورت فاسيليتيتد ترانسبورت. طب دلوقتي انا جوه الانتيروسايت عندي امينو اسيد وصوديوم، الامينو اسيد يطلع بسيمبل ترانسبورت للبورتال سيركيوليشن، بس مش هيقدر يطلع الا اذا رجعت وظبطت الممبرين بوتنشال تاني. يعني ايه اظبط الممبرين بوتنشال؟ يعني اطلع الصوديوم بره، لان الصوديوم وجوده الاصلي بره، تمام كده. طيب انا دلوقتي عندي صوديوم جوه الانتيروسايت قليل وصوديوم بره الانتيروسايت كتير، عايزه انقل من لو كونسنتريشن للهاي كونسنتريشن، يبقى اكتف ولا باسيف ترانسبورت؟ هيبقى اكتف
ترانسبورت. يبقى دلوقتي لازم اصرف شوية طاقة علشان اطلع الصوديوم، علشان يقدر الامينو اسيد هو كمان يطلع للبورتال سيركيوليشن. فنطلق على عملية الترانسبورت active transport، والأصح إن أنا أقول secondary active transport. طب هي دي الطريقة الوحيدة اللي بنقل بيها البروتينات؟ لا، في حاجة تانية اسمها جاما جلوتاميل سايكل، تمام كده، وبتساعد برضك في الاكتف ترانسبورت بتاعة الأمينو أسيد. طيب أنا دلوقتي خلاص وصلت من الانتستينال اليومن في صورة أمينو أسيد داخل دلوقتي الانتيروسايت. داخل الانتيروسايت الأمينو أسيد ممكن يحصل لها نوع من أنواع الميتابوليزم عشان أحول معظمها إلى آلانين. أحول معظمها إلى إيه؟ آلانين يخرج من الانتيروسايت مع الأذر أمينو أسيد اللي ما حصلهاش إيه؟ عملية اسمها ترانسمينيشن للبورتال سيركيوليشن عشان يروحوا للليفر ويشوفوا الدنيا هتمشي معاهم ازاي. وهنعرف الكلام اللي مكتوب جوه الفيجر بتاع الليفر دوت ايه في السلايد اللي جاي. اللي عايزه حضرتك تعرفه ان المين امينو اسيد اللي بيطلع من الانتيروسايت للبورتال سيركيوليشن بيكون من دي في صورة ايه؟ في صورة آلانين، في صورة آلانين. نخلي بالنا كده من الحتة دي ان في كمان ده هنعرف ان ده شكل الامونيا. شكل الامونيا دلوقتي طالعة فين؟ في الانتيرو سايتس، وهنعرف بتطلع ازاي وبتطلع ليه وبتروح فين. بس خلينا فاكرين الفيجر ده النقط اللي احنا قلناها على الابشن بتاعت الامينو اسيد. طيب انا دلوقتي هخش على نقطة جديدة. الامينو اسيد اللي مهما حصل لها ابسوربشن دي، هل دي السورس الوحيد للامينو اسيد اللي موجودة في جسمي؟ لا طبعا مش هي السورس الوحيد للامينو اسيد، لكن هي المين سورس، المين اكسوجينوس سورس. طيب علشان نتعرف اكتر على البوينت دي لازم اعرف ان انا عندي حوالي 100 جرام اوف فري امينو اسيد موجودين عندي في الايه، في السيركيوليشن. بنسميهم امينو اسيد بول، امينو اسيد بول. ولازم الامينو اسيد بول دي تبقى في ستيت اوف دايناميك ستيدي ستيت، يعني ما يزيدوش وما يقلوش، يبقى ايه؟ يبقوا حوالين ال 100 ايه جرام كونسنتريشن. الله، يبقى انا دلوقتي لازم اعرف انا هدخل الامينو اسيد منين. طب ولازم هعرف برضك انا هستغلها في ايه. على السلايد اللي بعد كده هنعرف ايه sources of amino acids اللي داخله جسم حضرتك، وهي exogenous sources and endogenous sources. الاكسجينوس sources دي طبعا اللي هي الدايت. طب الاندوجينوس sources اللي هي عبارة عن نمبر 1 catabolism of tissue proteins. انا عندي على سبيل المثال الار بي سيز، الار بي سيز دي فيها هيموجلوبين. المفروض ان اللايف سايكل بتاعت او اللايف سبان بتاعت الار بي سي 3 شهور. بعد ال3 شهور المفروض ان هي بتتكسر، تمام كده. الار بي سي فيها بروتين، درايفد بروتين اسمه هيموجلوبين. هيموجلوبين ده بيتكون من هيموجلوبين، جلوبين ده بروتين. لما الهيموجلوبين يتكسر الجلوبين كمان يتكسر ويديني امينو اسيدز كتيره تطلع وتخش فين؟ في الامينو اسيد بول. يبقى كاتابوليزم اوف تيشو بروتين. وده اندوجينوس ولا اكسوجينوس سورس؟ ده اندوجينوس سورس. طيب ايه السورس التاني؟ التالت والاخير. خدنا في الليكشر اللي فاتت ان الامينو اسيد دي منها اسينشال لازم حضرتك تاخدها في الدايت. طب النون اسينشال لا مش هاخدها في الدايت، ولكن هصنعها جوه جسمي من نون اسينشال او حتى اسينشال. فور اكزامبل مثلا عندي الفينايل الانين دوت essential امينو اسيد. لما بيدخل جسمي اقدر اصنع منه نون essential امينو اسيد اسمه ايه؟ اسمه تيروزين، وده اندوجينوس سورس. طيب انا خدت منين السورس الجايه لي؟ طيب هاخد دلوقتي واشوف الامينو اسيد ممكن استغلها في ايه. طبعا المين فانكشن هي الايه؟ السينثيس اوف بروتينز. السينثيس اوف بروتينز في مختلف الاورجنز، اصنع منها بيبتايد، اصنع منها هرمون and so on. the synthesis of body proteins باختلافها سواء كانت structural أو function، يبقى هتبقى ده المين فانكشن بتاعت البروتين اللي داخلة أو اللي موجودة في جسم حضرتك. تاني حاجة إن أنا ممكن أصنع منها
حاجة اسمها non protein nitrogenous compound. يعني ايه non protein؟ ان في NS اللي هي عبارة عن ايه؟ مركبات فيها نيتروجين ولكن ليست بروتينات. عندنا اكزامبل ليها النيتروجينوس بيز اللي هي البيورين اند بايرميدين. تمام كده. والبيورينز والبايرميدينز بستخدمهم في بناء الايه؟ بستخدمهم في بناء الدي ان ايه، بستخدمهم في بناء الار ان ايه، بستخدمهم في بناء الكو انزيم زي الناد والفات. تمام كده. طيب ممكن استخدمها الامينو اسيد دي في ان انا اصنع حاجه اسمها يوريا، هنعرفها ان ديتيل. طيب هل اقدر استخدم الامينو اسيد في حاجه تانية؟ فاكرين ميتابوليك فيت اللي قلنا ان في امينو اسيد تديني كيتون بودز وامينو اسيد تديني جلوكوز؟ فانا عندي برضه في كيتوجينيك امينو اسيد تخش في بناء الكيتون بودز، وجلوكوجينيك امينو اسيد تخش في بناء الجلوكوز. في بس نقطه مهمه نكون فاهمينها، إن البروتينات هي ليست للتخزين. يعني حضرتك دلوقتي أخدت بروتين، عندي بروتين أمينو أسيد كتيرة. تمام كده، خدت اللي أنت عايز تصنع منه البروتينات اللي جسمك عايزها. طيب يا ترى الباقي ممكن أخزنه زي الكربوهيدرات والليبيد؟ لا، مقدرش أخزنه، لأن الكربوهيدرات والليبيد ده ستورج عشان يديني انرجي. الكربوهيدرات بخزنها صورة جلايكوجين في الليفر اند ماسل، والفات بخزنها في صورة تراي اسايل جليسرول، ودي بتبقى موجودة فين؟ بتبقى موجودة في الاديبوز تيشو. لكن البروتين لا، يا اما تخش تعمل وظيفة يا اما تروح ايه؟ تتكسر ويحصل لها كاتابوليزم. تمام. الفيجر ده لطيف، وبرضك يعني نقدر نقول ان هو قلنا فيه حاجات ان الامينو اسيد يا اما استخدمها في انابوليك باثويز يا اما كاتابوليك باثويز. زي ما قلنا الانابوليك ان هي تبني structural and function proteins عشان يأدوا الوظائف بتاعت الجسم اللي هي قلنا عليها الفانكشن بتاعت البروتين في الليكشر الاولانيه. طب الكاتابوليك باثواي، الكاتابوليك باثواي اكيد دي هتشتغل على المجموعات الفعاله اللي في الامينو اسيد اللي احنا قلناها ايه في الليكشر اللي فاتت، ان عنده كاربوكسيل جروب وعنده امينو جروب. ممكن على الكاربوكسيل جروب اعمل دي كاربوكسيليشن عشان اطلع الكورسبوندنج امين. الكورسبوندنج امين عندنا اكزامبل للجزئيه دي، الدي كاربوكسيليشن اوف هيستidine تو جيف هيستامين. والهيستامين ده مركب بيطلع من المالتيبل لما بيكون وبيعمل allergic manifestation وبناخد له antihistaminics. تمام كده. طيب لو ممكن اشتغل بقى على الامينو جروب، ودي الاساس، ده الاساس ان انا mainly بشتغل على الامينو جروب بعمليتين، واحدة اسمها ترانسامينيشن والتانية اسمها دي امينيشن، وهنعرف الايه السيكوالي بتاعهم فيما بعد. طيب معلش نقول تاني ان الامينو اسيد لو نفتكر كده من الليكشر الاولانيه ان هو عباره عن امينو جروب بلس كربون سكيلتون. الله. طيب دلوقتي يبقى الكاتابوليزم اللي هيشتغل على الامينو جروب، يبقى هطلع الامينو جروب بس هطلعها في صوره ايه بقى؟ مركب توكسيك اسمه امونيا. مركب توكسيك اسمه ايه؟ امونيا. ما يتسابش كده لوحده، لا ده لازم يدخل ويعمل لي مركب اسمه يوريا علشان اقدر اعمل له اكسكريشن، وهنعرف الكلام ده ان ديتيل. طيب بقيه الجزء بتاع الامينو اسيد اللي هنسميه كربون سكيلتون، شويه كربونات، دي تخش فين؟ في الستريك اسيد سايكل، يا اما ممكن تكون لي جلوكوز يا اما ممكن تكون لي تخش في الستريك اسيد سايكل وتديني طاقه وتديني كربون دايوكسيد، على اساس ان هي داخله في الستريك اسيد سايكل او كريبس. طيب ناخد اول عمليه بتشتغل على الامينو جروب وهي عمليه الترانسامينيشن. يبقى الترانسامينيشن واحده من الكاتابوليك باثويز اللي بمارسها على الامينو اسيد علشان اعمل ايه؟ علشان اقدر اشيل منه الامينو جروب وايه، واشوف بقى هعمل فيها ايه زي ما هنفهم بعد كده. كلمة ترانس معناها استبدال او نقل. طب استبدال او نقل ايه بقى؟ انا بجيب امينو اسيد، تمام كده، واعمل مع رياكشن مع الفا كيتو اسيد. يعني الفا كيتو اسيد، كلمة اسيد يعني مركب يحتوي على اسيد الجروب اللي هي كاربوكسيل. يعني ايه الفا كيتو؟ عنده
كيتونيك جروب عند الألفا كاربون. أخدت اكزامبلز في الكربوهيدرات لألفا كيتو أسيد اللي هو البيروفيت أو البيروفيك أسيد، وقلنا 8 ATE تعني أسيد، يبقى أما أقولك بيروفيك أسيد أو أقولك بيروفيت أنت إيه عارف أنا قصدي إيه. طب الألفا كيتو جلوتريت أو الألفا كيتو جلوتاريك أسيد، تمام كده. اكزامبل تالت للألفا كيتو أسيد وهي الأوكزالو أسيتيت. طيب يبقى أنا دلوقتي جبت الأمينو أسيد وجبت الألفا كيتو أسيد، هعمل إيه؟ هعمل استبدال عند الألفا كربون، الأمينو جروب تروح للألفا كيتو أسيد والكيتونك تروح للأمينو أسيد. الله، ده أنا هطلع ألفا كيتو أسيد جديد وهطلع ألفا أمينو أسيد جديد. بإيه؟ بإنزيم اسمه أمينو ترانسفيريز. أمينو ترانسفيريز، وهذا الإنزيم عايز الفيتامين بي 6 as a coenzyme. ادي الرياكشن بتاع الترانسمينيشن، تمام كده، اللي عايز اكتف فيتامين بي 6 اللي هو اسمه ايه؟ بي ال بي او بايريدوكسال فوسفات. بي ال بي او بايريدوكسال فوسفات. نشوف كده ان الرياكشن بتاع الترانسفورميشن ده ريفرسبل ولا irreversible؟ الله، ده ريفرسبل، تمام كده. عشان من وظائف الترانسفورميشن ان انا اكون نون essential امينو اسيد. الله، يبقى انا لو دخلت امينو اسيد فلاني وكونت منه امينو اسيد جديد، يبقى انا كده ده انا كده كونت حمض اميني جديد ممكن استخدمه في بناء البروتينات اللي في جسمي، تمام كده. يبقى علشان كده لازم يكون الرياكشن ايه؟ ريفرسبل. اشهر اتنين امينو ترانسفيريز او ترانس امينيزز هما ال ALT and AST، الالانين امينو ترانسفيريز والاسبارتيت امينو ترانسفيريز. لو خدناه من ناحية اليمين هيبقى اسمه الانين امينو ترانسفيريز. ببدأ باسم الامينو اسيد اللي بيمنح وبيدي الامينو جروب بتاعته، يبقى اسمه ايه؟ الانين امينو ترانسفيريز. طب لو من الناحية التانية يبقى اسمه جلوتاميت بيروفيت امينو او ترانس امينيز. جلوتاميت بيروفيت ترانس امينيز اللي ليه اسم كوميرشال كده في المعامل جبت او سجبت، تمام. سيروم جلوتاميت بيروفيت ترانس امينيز. طيب الاي اس تي ده تاني اشهر واحد الانزيم في الترانسمينيشن رياكشن. ده بيشتغل على مين؟ الامينو اسيد بيشتغل عليه اسبارتيت مع مين؟ مع الفا كيتو جلوتريت، ده الفا كيتو اسيد عشان يديني اوكزالو اسيتيت اند جلوتاميت. نشوف اسمه ايه؟ اسبارتيت ترانسامينيز. اسبارتيت ترانسامينيز او اسبارتيت امينو ترانسفيريز. طب نجيله من ناحية اليمين هلاقي اسمه ايه؟ جلوتاميت اوكزالو اسيتيت ترانس امينيز او اسجوت، تمام كده. لما تروح تعمل ليفر انزيم في اي برايفت لاب بتقول له عايز اعمل ليفر انزيم، بتلاقي الريزلت طالع فيها ايه؟ سجوت اند سجبت، تمام كده. ادي ده السجبت وده الايه؟ السجوت. طيب وطبعا الرياكشن زي ما قلنا ريفرسبل عشان يسمح لي ان انا اكون من الجلوتاميت اللي هو نون اسينشال، اكون الانين اللي هو نون اسينشال برضه، اكون من الاسبارتيت اللي هو نون اسينشال، اكون ايه؟ جلوتاميت اللي هو برضه نون اسينشال and so on. طيب الرياكشن ده السيلولار لوكيشن بتاعه بيحصل في الميتوكوندريا and سيتوزول. طب الاورجان لوكيشن most tissue especially liver and muscle، especially liver and muscle. واللي عايزاكم تعرفوه ان ايه؟ هذه الانزيمات اللي هي الترانس امينيز are intracellular enzyme. يعني intracellular عملها زي ما قلت لحضرتك اهو سيتوزول and ميتوكوندريا. الله، طب انا لما بروح اعمل لها استيميشن في البرايفت لاب بشوف الاكتيفيتي بتاعتها في السيتوزول والميتوكوندريا، ولا بشوف الاكتيفيتي بتاعتها في البلد في الاكسترا سيلولار بارت؟ بشوف الاكتيفيتي بتاعتها في البلد. الله، معنى كده لو في باثولوجي في الليفر او في المصل اللي هم التو مين اورجنز اللي الترانس امينيز موجودين فيهم،
ممكن تخرج من السيل الى البلد الى السيركيوليشن ويعلى الليفل والاكتيفيتي بتاعتها في السيركيوليشن. تمام كده. وبسميها نون فانكشنال بلازما انزيم. يعني ايه نون فانكشنال بلازما انزيم؟ هي موجودة في البلازما بس ملهاش شغلانة في البلازما، شغلانتها جوه الايه، السيل. ولما كترت جوه الخلية بدأت تطلع للايه، للسيركيوليشن. عشان كده ليها diagnostic ايه، diagnostic importance. طيب قابلنا الترانسامينيز قبل كده فين؟ في ال جلوكونيوجينيسيس. تمام كده. قلنا ان الالانين جلوكوجينيك امينو اسيد وممكن يكون لي جلوكوز. طب نشوف ايه العلاقة. الجلوكوز الانين سايكل دي علاقة ما بين المصل وما بين الليفر. عندنا الجلوكوز اما بيحصل له جلايكوليسيس داخل المصل هيديني بايروفيت. البيروفيت ده ايه؟ عبارة عن الفا كيتو اسيد، يخش عليه امينو اسيد اسمه كلوتاميت علشان يديني امينو اسيد اسمه الانين اند كيتو اسيد اللي هو الالفا كيتو جلوتاريت. الالفا كيتو جلوتاريت ده يخش ستريك اسيد سايكل ويديني طاقة جوه بردك الايه، جوه المصل سيل. الله، دلوقتي ده انا عندي الانين ده يقدر يطلع يسافر من المصل الى الليفر ويروح تاني بالايه، بالرياكشن الايه اللي هو المفروض ريفرسبل. هنا طبعا ديت المفروض ان هي يبقى فيه سهم هنا علشان تبقى الرياكشن ريفرسبل. الالانين هيديني مين؟ هيديني بايروفيت، والبايروفيت ده جلوكونيوجينيك سبستريت يديني جلوكوز اند سو اون. طبعا هنا الالانين عايز الفا كيتو اسيد اللي هو الفا كيتو جلوتوريت عشان يديني مركب اسمه جلوتاميت. وهنشوف بعد كده ازاي هو الدنيا هتمشي ازاي لغاية اما اوصل البرودكت اللي اسمه ايه، اللي اسمه يوريا. تمام كده. يبقى اقول لحضرتك سؤال، المين امينو اسيد اللي بيطلع لي من المصل اللي هو خارج من الكاتابوليزم بتاع الامينو اسيدز اللي موجوده جوه المصل، هتقول لي مين؟ هتقول لي المينلي الانين امينو اسيد.